আমার সবাই প্রতিমাবতী কোরআন মজিদ পেশ করে সুবহানাল্লাহ মাশাআল্লাহ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة سبحان الله أصحاب الجنة هم وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما
المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. سبحان الله. هو الله الخالق البارئ المصور له يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.